بسم الله الرحمن الرحيم. هذا القطع يوم الاثنين من نجف الأشرف، تصعيد سلمي، هذا قرب شارع المطار، والتصعيد مستمر وباقين إن شاء الله حين تنفيذ المطالب، وباقين ومصرين ما نرجع أبدا إذا ما مطالبنا تتحقق. هاي أبطال ثورة النجف، أبطال ثورة تشرين، وباقين ومستمرين إن شاء الله، والنصر قريب.